شادي بدي اغني لك غنية بس تعرف ما بتستاهل، بعد الطبخة لنشوف شو محضر لنا. يلا. علاء بحبني بحبني. يعطيك العافية، اهلا وسهلا فيك بليلة سهره عن علاء. انت فنان طبعا منطلق وكلام ولحن وكل هالامور هيدي يعني عم تشتغل عليها، وبالتوفيق ان شاء الله. احنا انبسطنا كثير انه عامل علاء كلام لبرنامج ليلة سهره عنا جاهزة عندك من ايام رمضان، بس كنا بالبرنامج من قبل يومية وحبيت تسمعنا اياها، هلا بنسمعها منك بعد شوي. شو عم تعمل هلا، شو محضر؟ أنا هلا بصدد إنتاج ألبوم، توزيع وائل عياد، تجهيز استديو خالد القصاص. حيتضمن 8 أغاني رائعين يعني شيء برافو. كلاسيك وشيء دبكة بعدك بعمر صغير وعم تنتج انتاج قلت لي مين؟ انتاج خالد قصاص؟ انتاج انتاجك خاص؟ انتاج خاص؟ انتاج شخصي، وفي شركة العربية للانتاج الفني اللي يعني بمصر. نحن بنتمنى انه يكون التوفيق لك يعني بهالعمر. الكليب تبع بنت المدرسة اللي لقت نجاح عبر الانترنت. وانشهرت، وفي غنية single للمذيعات. شو يعني شو قصة المذيعات وبنت المدرسة؟ يعني هالاغاني الخاصة اللي تعتبر وعلى الانترنت، يعني هذا انتشار جديد للفنان؟ اكيد الانترنت وسيلة اعلامية بتوصل يعني مثل اي وسيلة، مثل ال TV، مثل الراديو، اي وسيلة. نحن علاء رح نسمع منك غنية الليل السهرة عنا اللي محضر لنا اياها كنت للبرنامج ولضيوفنا. استاذ قبل ما نسمعها، بالنسبة شو عم تعمل؟ كيفك أول حدا شيء؟ بيطبخ زهورات؟ هيدي الكرسي لمين اول شيء؟ حبيبي الملك بيقعد على الكرسي. في غنية بتقول قوم وقف وانت بتكلمني، بتعرف هيدي الغنية؟ قوم وقف وانت بتكلمني، انت عارف هيدي؟ طيب يلا. ما بتصير لحدا غيرك، بس لانه في كثير عالم عم يشوفونا ما بدنا نتخانق. ليك هلا بسرعة. طيب هي شو؟ انا حاطط، بتعرف، في هيدي مجموعة من الاعشاب. اذا شافونا الضيوف هلا وعرفوا انه هون في زهورات بهالطريقة زهورات كيف بده ياكلوا؟ لا شو؟ الزهورات او اي نوع من العشبه يلي بتعطي طعمه فينا نحطها على الجريل او بالمقلي، بعدين اكيد بدنا نكبها، بتعطينا طعمه كثير حلوة وقت بدنا نحمص فيها اي نوع من الخبز او نعمل فيها اي نوع من الستيك. يعني هلا بكبها وبجي بحمص هالنوع من الخبز الفرنسي او الباجيت مشان نحطهم حد ال bouillabaisse. بس كيف تقطيع البندوره اللي قطعتهم؟ sorry انا روحت اصبعي هيك هيك، شهادة انه انا اللي مقطعهم هيك جرحت اصبعي. لكن اول شغله في ال bouillabaisse اللي هي هال soupe de poisson او مثلا شوربة ثمار البحر او السمك الفرنساويه. مين ما بيحب ال fruits de mer يرفع ايده. بدي اعرف شو بدي احضر غير. طيب خلينا نكون شوي creative باسئلتك. نفس السؤال كل مرة، مين ما بحب ال fruits de mer؟ لا انتبه، لا لا، انا ما بحب احضر له يا جوزيف caprese. نعم. اللي هي بندورة مع الموتزاريلا، بس الموتزاريلا معمولة fresh، او فينا نقول مش موتزاريلا exact، انه جبنه بيضاء وزعتر، وعاملينها مثل كانه شنكليش. لما اسجل انا دعايات voice over على ال future بقول مثلا ليلة السهرة عنا، الله يصبرني يا بعد الاخبار على المستقبل، انت هيدي شنكليش، فيك ما تقلدني؟ ما انا شهرتي جاي من وراك يا جوزيف، شو مفكر انت؟ اعترف وكلكم سمعتوا. وهلا كمان شهرتنا رح تجي من وراه. اسمع ليلة السهرة ليلة السهرة عنا. يلا يلا محمد. سهرتنا ما في منا، الكل بيحكي عنا، سهرتنا ما في منا، الكل بيحكي عنا، لك تعال عنا الليل سهر، بالليل السهرة عنا، لك تعال عنا الليل سهر، بالليل السهرة عنا، والليل السهرة عنا، نحنا فيك بنتغنى، الليل السهرة عنا، نحنا فيك بنتغنى، الليل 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 السهرة، رح نسهر نحنا وياك عضو القمر، رح نسهر نحنا وياك لهدكنا السهر، رح نسهر نحنا وياك لك عضو القمر، رح نسهر نحنا وياك وبيحلى السهر، بالليل السهرة عنا، نحنا فيك بنتغنى.